حنا شرينا au noir، حنا شرينا les billets ب 300 درهم ديال 100 درهم هما اللي بقاو. ما خلينا فين، دخلنا في terrain في العالم ما كاينش بحال هاد التنظيمات. هما بيضاء واحد، كلشي يتفرجوا يشوفوا ال terrain فرحان. شوفوا ال terrain هذا ديال الجيش ان شاء الله. هنا تبارطاجوا بزاف ديال الفيديوهات على سوء تنظيم الاخوان، وقالوا داكشي راه باللي كارثي الاخوان، كيفاش بنادم كيدخل الملعب الاخوان. ولكن اش غنقول لك، la sécurité تسير zéro الصراحه، سوء التنظيم. يعني خصنا نفكروا داكشي اللي جاي. هادشي اللي راه حنا شفنا اليوم راه والو. ساعتين حنا كنتمشاو، من غادي نتفرجوا دابا؟ صافي سالينا، فشلنا. داونا من هنا، داونا طرماح. فين حطينا الطوموبيل؟ 5 كيلومتر. ما نديرش ال parking؟ كاين. قال لك عمر عمر، حنا مخلصين ال ticket وقال لك parking عمر. ما كاينش هادشي. وجيت دابا. طوموبيل، فين حطيتي شي طوموبيل؟ الطوموبيل شفت محطة الكيران، محطة الكيران بواحد كيلومتر ونص ولا جوج. حطيتيها تما وجيتي انت والوليدات ديالك؟ جيت انا والوليدات، وحنا جايين على اساس نتفرجوا من 6 ل 8، ماشي من الافتتاح، ماشي الماتش. حنا الماتش كاع ما نتفرجولوش. ما عياو، صافي، قال لك يلاه نمشيو بحالنا. الوليدات ولاو كيقول لكم شوف بحالنا. قطعتي لهم انتم ال ticket كلشي؟ قطع ال ticket. هادو راه هادو شجعوا المنتخب في قطر. السلام عليكم، جايين حنا من الجالية المقيمه بالخارج، جينا حنا وليداتنا من لوكسمبورغ باش نتفرجوا في هذا الماتش، ولكن كنظن النظام شوية كانوا خصهم يحلوا لنا شوية بكري، لان معنا وليداتنا ومعنا العائلة ديالنا، كان خصهم شوية يحلوا بكري. هذا هو النقطة الوحيدة اللي شفنا، لان تعذبنا شوية. دابا انت باقي ما دخلتيش؟ دابا راه 2 سوايع هنايا حنا واقفين، 2 سوايع، وهذا الباب هو كما كتشوف عامر. قال لك اودي سيروا بيبان اخرين، وكنشوفوهم عامرين. الماتش مع 8، spectacle مع 6. على الاقل كانوا خصهم يحلوا مع الوحده، الناس يبداو يدخلوا. يعني لسه ما بقى والو. اه. بقات لها ربع ساعه. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل. خلصنا وجايين من لوكسمبورغ، شادين الطيارة باش نتفرجوا في هذا الماتش على قبل الماتش، حنا وليداتنا والزوجة ديالي والمسائل. رسالة المنظمين طبعا. كنطلبوا مع الله في كاس افريقيا، اول حاجة les billets باش ما يخليوش الناس يبيعوهم au noir، فهمتي؟ au noir. حنا شرينا au noir، حنا شرينا les billets ب 300 درهم ديال 100 درهم هما اللي بقاو، فهمتي؟ شريناهم من واحد السيد من سلا بار، دوزنا له الفلوس وصيفطهم لنا في التليفون. كنتمناو اربعة ديال les tickets، ولدي وبنتي والزوجة ديالي. كنتمناو في كاس افريقيا ان شاء الله ينظموا هذا الشيء و les billets باش نقدروا حنا من الخارج، من اوروبا نشريو، يكون كل شيء منظم ونشريو ب les cartes nationales، واللي ما عندوش la carte nationale في ال billet ما يدخلش، ويقادوا الاثمنه ديال الطيارات وهذاك الشيء ان شاء الله باش نقدروا نجيو الناس ديال الجاليه، وشكرا خويا. هادشي ماشي معقول. جايين من لوكسمبورغ، الطيارة وليداتنا وهادو شادين billet والله وزوينه فوق الزنقة. حسن التنظيم. كنتمناو يكون هادشي زوين. دابا قولي لنا النتيجه، النتيجة كاملة، النتيجة شحال؟ النتيجة ان شاء الله 2-0. 2-0. شنو هما اللاعبين اللي معول عليهم اليوم كما 5 دقائق الاولى؟ دياز، دياز، ابراهيم دياز وحكيمي ان شاء الله. خسر حتى هو ان شاء الله غيدير شي حاجة زوينة. شكون هما اللي خايفة منهم؟ انت راه كوية. انا عزيز عليا بادو ساكي، كنبغيو بزاف. عندك ربحنا اليوم؟ لا، ما يربحناش ان شاء الله، ما يربحناش. راه كيعرف الكره، ما كاينش. عارفه اللي كاين، كره كره. برافو عليك، ميرسي. سلمي على الجالية في سويسرا. شكرا لكم، شكرا لكم بزاف. شحال النتيجة؟ كيفاش برا؟ قولي النتيجة شحال؟ 3-0. 3-0. شكون هو اللي غيماركي المرة الاولى؟ شحال؟ ها؟ اش غتقولي الزكي؟ السادة بخير، ابو عبيده هو اللي كاين. السلام عليكم، وعاش من عرف قدره. ديما عسكر، ديما عسكر، ديما عسكر. صافي، السلام عليكم. هما بيضاء واحد، كلشي يتفرجوا يشوفوا ال terrain فرحان. شوفوا ال terrain هذا ديال الجيش ان شاء الله. بالنسبة للتنظيم حنا كنرجعوا بيضاء و moustache كارف، راه يفهمونا انا اللي كاينين، هما اللي غيفهموني. المغرب شحال يربح؟ شحال يربح المغرب؟ 3 0 3 0 3 0. ساعة ونص حنا شادين الصف هنايا، وحنا بال ticket ديالنا على ود check-point باش نوصلوا لل terrain، ماشي معقول. اذا ما دخل مدخل واحد ماشي معقول، خاص اعاده النظر في هذا الشيء كامل، مع كامل احتراماتي للتنظيم. ما خلينا فين، دخلنا في terrain في العالم ما كاينش بحال هاد التنظيمات. نتيجة المباراة كيفاش كتشوف؟ 0-0 ان شاء الله. طالع لي الدم.